عزيز سلامتنا تقبلوا فنونا عم مكتتال تركبوا تخاتاتلتي مرب تي في نمكتتالكم بخبري اند عدمكو بقندي ارس زينا افل ኣብ ሰሜናዊ ክፋል ኢትዮጵያ ዝካየድ ዘሎ ወታደራዊ ምንቅስቓስ ኣብ ንኡስ ወከፍ ሰዓታት ይቃየር ከም ዘሎ ገለ ምንጭታት ይሕብሩ። ግብፂ F-15 EX ዝተባህለት ዘመናዊት ተዋጋዒት ጀት ካብ ኣሜሪካ ክትዕድግ ኣብ ስምምዕ በፂሓ። سعودي عرب مدران بحران أيران أنصار إيران زكاية زمت كونات أيهبن تبل ترامب سفحتي مراخب وجه دحرم الأخو إيران قلتف حنك تفدي مخانا أتنكغا زخبركم تخاتاتلتي مرب تي في ناب زرزر زينا كحلفكم سراويت مكلخال الفدرال كاب علاماتا رايا بلان كبابي أمن كمز سحابي أب زقلت ألو زلو أوان أب جنبا رايا حديش وتادرا وطر تفتيرو يركب مسمر رايا تحريم سحاب حيلتات مكلخال إثيوبيا كاب علاماتا رايا بلان سعيبو اتوم بوتاتات بحيلتات تقرأ يقبؤو خمزلو حديش وطر ترائي خمزلون تقاليسو من قد آير إثيوبيا ناب تقرأي زكايدوم زنبرة سرع براراتات هاندبت مقراصو سقاتن سكفتان فتيرو يركب بأنفت سألمتي بحيل سبن سب ألبون فرتي درونات اتدقفو وقي يغصل كمزلون من قد شرا مايت أبرؤون تعاتيو كمزلون تحبيرو حيلتات فانو بقيدوم اب مسمر غندر مايت أبري ترقياتات كمزعاتو يقلت ألو بزحات إذا كنتات ناي كلتشحن إسران كم زمسلن داقماي كبير كنات كي ولع سكفتومن شغلتومن يقلصو علو من صحوف إيتيول ليد كبسي F-15 EX تبهالت زماناوي تواقع جت كاب أمريكا ختعدق أبسممع بسيحا إذن أبحيدت هاقرات راح تعاتيان زركبا فليات جت أمريكا نقبسي ختعدقا كم ستسامعت تفليت الله إذن بعينتن فليات زخانات جيت F-15 EX لعلي 13,300 كيلو تتكواسين أي مشكام عقمي علوان إذا زينا إذي مستزرق حدما من قسبل تقلنا نتيخ قبرون كجهارو اللون زغاني مبل 9 عامت ممسرات حيل آير رسيعو أب فضصم نوتي آتيو يركب دحري إمارات عرب حجي سعود عرب أب لعلي إيران زخون يخون وتادراو مدقعتي أمريكا كتدقف أبيها اتي أمريكا لمدو صباح عبد علي إيران كتوصلو تحسب زلا وسانن ناي موداتان معراف كوينات سعود عرب أمريكا فتسيما نمدراوي يخون ماياوي قزآتا كل أيره هاقورو حويسو بحفشو سعود عرب لعلاوي قزآتا عبد علي إيران زوسد زخون يخون وتادراو سقمتي نمكيار كم زي تفكر قليصها بريزيدنت دونالد ترامب زعبا نيكلوراوي إيران زقبورو زتتات زخون عينت ممحياش بزي مرأيو مخنيات بمقبار أبتا هاجر زلع على وتادراو مدقعتين مفتسام يحسب كم زلو تقليصو منسرو قدات وصا إيران عطوات حيلتات إتهاجر بزخونة بأمريكا خفتسام زخيل مدقعتي بقلطفن بحيالن ملاش نمهابدلو مخانو قليصو زسعب مدقعتي كابتز حالف حاجة يستفتسام مدقعتي أزيو زقدد خيكون سكفتهات الله إيران بوغانا نإسرائيل علامة 5 قبرت أفليتا زينا عبد السفاسي ملو سلمكتالكم بخبرنا مسجن عبد متزل جزء حدش زينا حزنا حساب نمسكم سنايكنا